سلام، كيفاش دايرين؟ لاباس بخير؟ كلشي صافا. كنتمنى هاد لا فيديو تعجبكم. لا فيديو ديال اليوم نورمالمون سيتي سونسي تكون فيديو تراي اون هول، مي حيت كنت ما ماكيه ما والو، قلت بلوتو ندير لكم فيديو مكياج. دونك درت لكم لا فيديو ديال هاد لو مكياج اللي هو بون باش تمشيو لشي سهره، مثلا تعشاو مع راجلكم او لا تمشيو لشي ايفينمون، شي فيت دانيفرسير ولا شي حاجه بحال هكا. دونك غادي نعطيكم لي زيتاب ديال هاد لو ماكياج فريمون سامبل. je trouve plus les mots. Bref, هاد المكياج il est facile انكم ديروه. اي اون بليس تقدروا تبدلوا مثلا سيغتان برودوي، انكم في بلاصه ما تستعملوا لي برودوي كو موا انا استعملت، تقدروا تستعملوا لي برودوي اللي كتستعملوهم tous les jours. دونك تقدروا تستعملوا au lieu d'utiliser هاد مثلا لا باليت ديال لوريال، تقدروا ديروا شي باليت رخيصه دونك ناقصه الثمن. مي الحاجه اللي خصكم ديما تفكروا فيها، ما ديروش بحالي شي مرات سامي ديجا اريفي نكون عيانه دخلت معطله ولا هذا وكان ديماكي الفيزاج اولا كان ديماكي الفيزاج وممكن ما كنغسلوش، سكي فريمون با بيان. دونك دابا صافي ساليت مع هادشي. دونك دوكو ملي كديماكيو الفيزاج ديما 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 غسلوه مزيان بالصابون من بعدها باش ما تاترابيوش اون امبورتي ou l'excès de sébum fait que كناخدو لي بوتون. دونك فوالا. Sinon, حاولت في هاد لا فيديو ما نقطعش بزاف، donc il y aura pas beaucoup de montage. Du coup, c'est une vidéo vraiment spontanée. درت certaines petites erreurs parce que j'ai pas fait attention مع لي اللي عندي في البيت. غادي ندير لكم لي فوتو ديال certains produits اللي قلت لكم غادي نوريكم juste après. donc غادي ندير une photo فين غادي تلقاو la référence ديال le rouge à lèvres, ou alors je vous mets ça في description ديال la vidéo. غادي ندير لكم vraiment la description de chaque produit اللي استعملته. mais comme قلت لكم قبل تقدروا تستعملوا لي برودوي اللي كيجيو معاكم فرانشمون. tant que انكم كديروا une crème hydratante، واحد لا كريم اللي كتغطي الوجه. كنحاول فريمون نهضر معاكم اكثر بالعربيه مي ça viendra. دونك في هاد لا فيديو كيما قلت لكم فيها لو دونك كومون رياليزي هاد لو ميك اب. فوالا انا عجبني سانسيرمون انا عجبني باسكو بارفوا فريمون كنفواري المكياج، مي انا عجبني. مي كنتمنى يكون عجبكم، و الا عندكم شي اقتراحات او لا شي اسئله او لا شي حاجه نيزيتي سورتو با دو ميتر سا ان كومونتير. Voilà, tu es d'accord Léa? Oui, voilà, ma fille elle a dit oui. Voilà, كنتمنى فريمون هاد لا فيديو تكون عجباتكم، وكنتمنى تخليو لي لي كومونتير ديالكم باش تقولوا لي شنو لي فيديو اللي بغيتو كما قلت لكم تشوفوهم في رمضان، واش بغيتو لي فيديو ديال المكياج ولا ديال الماكله يا اختي. اي فوالا. دونك فوالا اون اتوندون كنتمنى لكم فريمون دوزو نهار زوين بزاف و بروفيتيو من لا فامي ديالكم بحال هاد البوشه هادي اللي جات عندي. اي فوالا انا غادي نمشي دابا نطيب العشاء. بيزو بيزو. Oh, c'est gentil. Voilà. Ah, maman, ça نخليكم تشوفوا la vidéo. Alors, tout d'abord, غادي نبدا la crème hydratante parce que c'est quelque chose d'indispensable. ديما خصنا نديرو un primer le visage ou une crème hydratante قبل ما نديرو le fond de teint. Mais moi le primer مشالي donc تسلا. Donc du coup je vais utiliser la crème hydratante pour aujourd'hui. انا غادي نستعمل هذه ديال Garnier qui est pour le visage, le corps ou les mains. Donc غادي ندير une noisette de crème بحال هكا و غادي نابليكي كما كتشوفوا. و il faut éviter هذوك le contour des yeux، ما خصناش ندير لهم كريم هيدراتونت. دونك غادي نابليكي هاد لا كريم. اللي هي جات هنايا درت لي الاستعمار. دونك دوكو انا شوي اوبليجي انا نخليها معايا سينو غادي دير اون كريز بور دو فري. سي با غراف. دونك فوالا من بعد ما ساليت لابليكاسيون ديال لا كريم هيدراتونت غادي نابليكي مون فون تان اللي هو ديال جورجيو ارماني فيس فابريك.
تقدروا تستعملوا ان فونتان اللي كيجي مع لابو ديالكم، مي انا كنستعمل هذا باسكو جا معايا و فرانشمون عجبني بزاف، ميم سي زعما لو بري ديالو كيبقى شويه غالي، مي فرانشمون يفو لا بين. دونك غادي نزيد دايوغ قريب يتقادا. من بعد ما درت هنايا الفون دو تان كما كتشوفوا، غادي نجي نابليكيه ب لو بانسو. انا خديت هذا ديال بيبيليس، كنظن كيدير 17 اورو، مي تقدروا ديروا نابورت كيل بانسو بور فونتان اللي كيجي معاكم. دونك vous n'êtes pas obligé انكم ديروا نفس الفونتان ونفس البانسو، مي كنوريكم ديجا لي زيتاب. واحد حاجه اللي خصكم تعرفوها، جامي ديروا فون دو تان في لو كو ديالكم. يفو ميو انكم تاخذوا فون تان اللي هي من نفس لا كولور ديال لابو ديالكم، كو ديروا فون دو تان اللي مبدل على اللون ديالكم وتمشيو تابليكيوه هنايا، حيت ça sert à rien. Je veux dire, il vaut mieux prendre un fond de teint qui عندكم اللي عنده نفس لا كولور ديال الجلده ديالكم. فوالا نابليكيها مزيان بارتو. فوالا شويه هنايا. دونك فوالا لو فيزاج ديالنا كيتسلف له هنايا في ما بين لو مونطون و لو ديبي هنايا. دونك انا جو ديباس با هاد لا بارتي ديال الوجه. فوالا ملي غادي نسالي الفون دو تان ديالي كما كتشوفوا. اوبس. فوالا ملي غادي نسالي لابليكاسيون ديال الفون دو تان، غادي ناخذ لا بودر ديالي. غادي نستعمل جيمي ديال مايبيلين و سميتها ديرنيير توش. غادي نديرها لكم في لا فوتو جوست ابري. ديرنيير توش كونفور. Et donc pour la poudre انا خديت هذه اللي très clair, je sais pas si on voit bien. voilà خديت هذه على حساب باش ملي ندير ان بتي بو هنايا نكروزي الفيزاج ديالي يبان الفرق، وباش كدير كتإليميني يعني كتخلي الوجه يبان إليميني. كيمشيو لي الكلمات ولكن غيجيو مع الوقت. دونك غادي ندير بزاف من هاد لا بودر باش ما يجيش الوجه مظلم. فوالا جي تروفي. ندير شويه هنايا. كنشوف واحد لو بوطون اللي بغى يخرج. مي سا سي دو او فيت كو ملي كنساو ما كنديماكيوش الوجه او لا كنبقاو ما كنديروش كوماج اسي الوجه وداكشي كي لي زامبورتي دونك يخرج بوطون. بي غادي نمشي ناخذ j'espère qu'il est là. Ah bah voilà. Donc غادي ناخذ بوفي تقدروا تستعملوا هذاك لو ستيك ديال الهايلايت، و سينو كتقدروا تستعملوا اوسي بحال هكا. دونك لي بودر بوكو بلو فونسي. وغادي تجيو هنايا انا غادي نستعملها فرانشمون بهذا البانسو باسكو لي فريمون بريسي. دونك خديت هذه الي با شير اون بلوس تايم تو ميك اب. هذه من لا مارك 2 بي. غادي ندير لكم عاوتاني لا فوتو ديالها جوست ابري سا. Et هادي l'avantage c'est qu'elle est pas chère, elle est vraiment مزيانه. Donc غادي ندير له une sorte de contouring juste بحال هكا. Après on va tout estomper. وكنطلعو حتى لهنايا. هنايا باش كنصوروا لو ني. Et puis après غادي ندير فوالا. وإلا عندكم لو فرون بحالي عندكم سنيطيحه دونك اون بو نفلوتيوها بحال هاد الشكل. من بعد غادي نستومبيو هادشي كامل مزيان باش كنرجعوا الجبهه ديالنا شويه مولا. دونك غادي ناخذ هاد لو بانسو اللي هو كبير وغادي نبدا نستومبي هادشي.
بي نمشي للجبهه ديالي ونستومبي مزيان. ونمشي للوني ديالي نستومبي حتى هو. انا لا بودر نورمالمون ما كنديرهاش tous les jours، كنديرها فريمون ما كنديرش ديجا الماكياج فور tous les jours، ملي كيكون عندي شي ايفينمون اولا كيكون عندي اون سورتي زعما ولا شي عشاء ولا هذا ضروري ما ندير شويه ديال الميكاب. ولكن خص تفكروا فواحد الحاجه، ملي ديروا مكياج الا درتو مثلا روج على فونسي هنايا العينين ديما خصهم يكونوا كلير او لا لو كونترير، يعني ديروا هنايا تشارجيو لي زيو ولا بوش ديروها فريمون اون كولور كلير باش نورمالمون سا با با ديروا foncé, donc une couleur forte des deux côtés. Hop, voilà, on voit mieux maintenant. D'accord. D'accord. تالي راه مدخله معنا في فوالا بحال اللي شفتوا ملي كنستومبيو. ميرسي حبيبه باسني دابا عاد يا مامي حبيبي. فوالا بنتي ديما مشاركه معايا في اي حاجه. فوالا ميرسي. دونك ابخي ملي كنكمل بحال هكا دونك لو كونتورين رابيد سي اون فو وكنكملوا لو فون de teint. Donc le fond de teint, on a fait normalement ce comme dire primer, donc base de maquillage, puis après نديرو crème hydratante, puis après نديرو le fond de teint, la poudre اللي درت باش خليتني شي مفتوح لي مولور. ابخي سا تقدروا تاخذوا فراجو وديروه اولا تستعملوا. انا بالنسبه ليا هذه منها فراجو منها نقدروا شويه نمشيو هنا باش نكروزيو لو فيزاج. مي سينو عندنا هاد الفراجو باغ اكزومبل il est très bien. هذا ديال لونكوم غندير لكم لا ريفيرونس جوست ابري اي دونك غادي ندير منه واحد شويه. من بعدها باش نكملوا كمان ونبداو بالعينين غادي ناخذ الهايلايت ديال ريفولوشن. ما غاليش فرانشمون، وقيلا خلصتو شي 11 يورو ولا شي حاجه بحال هكا. المهم ماشي غالي اي اون بليس لا كاليتي الي فريمون توب. دونك عندنا هنايا لي 3 كولور. انا غادي ناخذ هذا باسكو لو روز ما كيجيش معايا بزاف، نقدر نخلطو مع سومو مي سينون لو روز ما كيجيش معايا بزاف فرانشمون، حيت انا شوي برون ماشي بيضاء. مي الا عندكم لابو بيضاء تقدروا تستعملوا هذاك اللي روز. شي مرات كنستعمل دوغي دونك هذا، دونك يا اما هذا يا اما هذا، مي لو روز ما كيجيش معايا فرانشمون دونك اون سون فو. غادي نستعملوا هذا وما معياقش اون بليس. دونك من بعد ما كملنا الفون دو تان لا كريم انفان لا كريم هيدراتونت لو فون دو تان فراجو وشويه ديال الهايلايت و باش كروزينا لا بودر باش كروزينا لو فيزاج. غادي نمشيو لفار بوبيير. دونك خدينا هادو كيعطيو هاد لي كولور. دونك يا 1 2 3 et 4 كولور. هادو لي كولور برونز j'aime bien. Normalement j'hésitais ما بين هاد لي كولور دونك موف و غري انتراسيت et blanc et هاد لي كولور. مي فينالمون كيعجبني بزاف هاد لي كولور باسكو ملي كيكون عندنا العينين قهويين ça met vraiment en valeur les yeux. دونك غادي نكومونسي بهاد لا كولور هنايا déjà je l'ai appliqué et de l'autre côté pareil كيعطي لا بريونس و كيليميني كيدوي العينين. ابري غادي نمشي لهاد لا كولور هادي اي دونك غادي ندير لو كرو ديال العينيه. فوالا غادي نمشي للعين الاخرى وندير نفس الشيء. دونك في لو كرو غندير هنايا وغادي نجبد شويه سور لي كوتي. مي غادي ناخذ لو بانسو الاخر حيت هو الي بلو بريسي هاد لو بانسو. دونك غادي ناخذ في نفس لا كولور وغادي نمشي هنايا
وغادي ندير بحال هكا باش نجبد عيني مزيان. يعجبوني ملي كيكونوا العينين اون اموند. فوالا ونمشي للوتر كوتي وغادي ندير نفس الشيء. فوالا انا دابيتود كندير الاول مي سورسيل دونك حجباني ابري كندير لو فار بوبير مي لا جي انفيرسي حيت ليا كتفتني شويه مي سي با غراف. دونك غادي نمشي قلنا لو كريون بور لي زيو فين هو كنتلف انا ملي كتكون بنتي حدايا. دونك غادي نستعمل هاد لو كريون ديال بينيفيت واعر بزاف البنات فريمون. انا خديت لا تانت نيميرو 4 حيت عندي لي سورسيل فونسي ديجا على باز. دونك خديت لا تانت نيميرو 4 عندهم لي كولور كاملين. عندهم لو نيميرو 1 جو كروا 2 3 3 et demi و 3 و 4 enfin 3 وي و 3 ونص و 4 عندهم فريمون لي تانت كاملين. انا غادي نستعمل هذا اللي كيعطي هذا اللون هذا. فرانشمون انا هاد لو كريون كيعجبني حيت ما كيسيحش وكيرسم فريمون زغبه بزغبه و اون بليس عندنا انتيغري هنايا لا بروس ديالو ابليكاتور. دونك غادي نبدا هنايا حيت هنا عندي خاوين دونك كنعمر هنايا من بعد كنسويفي حيت كاين بزاف ديال بلايص عندي فيهم الخوا. دونك غادي نعمرهم بحال هكا وعندي حجباني قصارين ما عرفتش علاش ولاو كيطيحوا دونك دوكو كيعجبني نطولهم شويه. غادي نشوف الميغوار باش ما نخسرهمش. دونك فوالا فرق كبير كمان ما بين هذا اللي صاوبته والاخر اللي هو بحال هكا قصير هنايا وخاوي. كاين شي بلايص خاويين مثلا لا مشطهم مزيان هما كيبان لكم الفرق. هنايا خاوي هنايا بحال هكا. دونك ملي غادي نكمل هنايا غادي نمشي لياخر وغادي ندير نفس الشيء. دونك غنرسم بحال اللي كندير خطيطات صغيورين. يسوفي انكم ديروا واحد شويه كيعطيكم فريمون ريزولطا. لا ماتير ديالو زوينه بزاف فرانشمون حيت جربت حتى ديال لونكوم مي الوحيد اللي عجبني في الكريون فرانشمون هو بينيفيت. واعر واعر فريمون. من بعد بيان سور راه غادي عاد نبروسيهم. دونك دابا ساعه كنحادي شي حاجه ما عرفتش واش كنحادي كنوسخ كلشي. دونك غادي نبروسي مزيان مي سورسيل. كاين واحد لاستوس اوسي ملي كيكونوا حجبانكم شويه كيبان لكم فونسي ولا بغيتو ترجعهم بلو كلير سي تري سامبل. كتاخدو ليا سيل تو بلي ليا سيل تو بلي. دونك كتاخدو ليا سيل تو بلي. دونك كتاخدو شويه ديال لا بودر مون ديو جي مال. دونك كتاخدو سمحوا لي ولكن راه فيا داري حرقني. دونك كتاخدو شويه ديال لا بودر في لو بانسو وغادي ندوزو هذا لو بانسو بيزوتي ديال الحجبان. دونك غادي ناخد شويه ديال لا بودر ملي كتبغيو الا بغيتو زعما كترجعوهم شويه بلو كلير. دونك كتمشيو ديروا بحال هكا. De toute façon, il restera encore une dernière étape que je dois faire, qui est l'étape avec le mascara sourcil d'Ial Anastasia Beverly Hills. Donc, سميتو le brow gel وهو transparent يعني ما فيهش couleur شفاف. فوالا كنقلب الكلمات بالعربية. فوالا وكتمشط بهم الحجبان مزيان. هذا ليش كينفع
هذا كينفع فريمون الا غادي تبقى بالمكياج بزاف وهذا النهار كله مثلا او لا سواغي كلها فريمون الحجبان ديالك ما كيتحركوش كيبقاو عالمين. دونك فوالا ابري عندكم لو شوا سوا ديروا ايلاينر ولا لا. انا جي ديسيدي انا ندير هاد الايلاينر جو كوا كو خلصتو enfin شريتو 2,50 في سوبر مارشي اللي غير حدا داري. نو سي با زويله مون ديو مسيو دروب هذا لو كريون دونك هذا هو 2,50 شريته في المغازان اللي قبل داري. دونك غادي نديرو هو ماشي نوار هو بحال الازرق بحال الاخضر. دونك non je vais pas partir. Voilà. Je connais à l'école. Voilà. كندير les yeux en amande. Vous voyez من هاد الجهة فين كاين الدويوي باينة بلي راه ماشي فونسي ماشي تري فونسي. حتى الشرطة في الكحل كتجي واعرة مي شي مرات كنبغيو نبدلو. دونك انا اختاريت هاد الكولور هادي. فوالا دونك فوالا نقدر نديرو اكتر باش نديرو بوانتو من هاد الجنب. هوب فوالا انا عزيز عليا الشرطه. جو بو مو باسي دو بلان شوز زعما نيفو ماكياج ما كنديرش سوفون لا بودر كومباني مي الشرطه شي حاجه كتحمقني كتعجبني يكون عندي العينين مجبدين شويه. فوالا ابري غادي ندير واحد لا تكنيك واعره ما عرفتش نتوما مي انا في واحد ليفينمون ديال لونكوم كانوا عطاوني واحد بحال ماسكارا وهي فيها لي فيبر. دونك فيها سميتها لونكوم بيغ لاشز اكستنشنز. donc ce sont des extensions des fibres extension. donc si on veut هي راه بحال القطن. donc بحال اللي كتشوفوا هنايا. دونك القطن في هاد لابروس اللي كنديرو باش كيعطي فريمون واحد الفوليوم واعر البنات. غادي ديروا الماسكارا واحد المره. دونك اون كوش ديال الماسكارا. ماما ça va aller Léa. non ça va aller. انتي كتضحكني. je vais tomber ما كتقولش je vais tomber. دونك فوالا غادي ندير اون كوش ديال الماسكارا. غادي ناخذ هاد لي فيبر ديالي ديال لونكوم وغادي نابليكيهم هكا. لو بوت هو انه هاد القطيين هادو لي مورسو ديال القطن صغيورين كيلصقوا لكم في الشفار. اي دونك غادي نمشي لهاد العين وغادي ندير اون كوش ديال الماسكارا. دونك ماسكارا واحد المره. ابري غادي نمشي ناخذ هادوك لي فيبر ديال الكوتون وغادي نابليكي اون فوا اوسي. كيبان لكم هنايا البيض اللي كيتاكروش على العينيه. بي قبل ما كيلبس داكشي كتمشي عاوتاني ناخدو الماسكارا وكنديرو اون دوزيام كوش هي باش كتكبر لنا الشفار مزيان. دونك با بيزوان دو فوسيل باردون. انا ديجا شي با فان دو فوسيل ديجا ما كنستحملهمش فرانشمون. ملي كنديرهم جو كخوا ملي كتفوت شي 10 15 مينوت ديجا ما كنبغي نحيدهم. دونك فوالا هنايا ساليت. وعندنا سي مارون باسكو عندنا ديما واحد جهه فيها اكثر من جهه الاخرى لي سي ان تروك بيزار. ملي غادي نكمل هكا وبيسكو درت لا كولور بلوز او موان كليريسي غادي ندير دابا لا بوش. دونك عندنا بليزيور شوا مي انا حيت لابسه هكا عندي الكانا ندير هاد لا كولور روج. دونك غادي نبدا بلو كريون روج.
كانت واحد ليبوك ما بقاتش على مود لو كريون ودابا سي بيان. انا بالنسبه لي سي بلو فاسيل ملي كندير لو كريون بوغ باش كندير لو روج على ليفر كيسهل عليا الامور. ملي ما كنديروش شي مرات كنتلف. En plus j'aime bien la texture ديال هاد le gloss ديال لوريال. هذا سي لو تو ديرنيي، خرجوا واحد لا نوفيل كوليكسيون وخرجوا ميم نوفو ماسكارا اللي هو هذا سميتو ايزي ايزي سميتو انليميتد ماسكارا، مي باقي ما كنستعملوش حيت عزيز عليا الاخر اللي كنت شريته بزاف هادي وكنستعملو منين تسالى عاود شريت لو ميم، مي هاد المره ملي غيتسالى غادي نستعمل الاخر، ما كيعجبنيش نحل كلشي. C'est juste pour ça. Donc, نكمل la bouche. عندنا زيارة. Donc voilà, appliquez هاد le gloss. Franchement, la texture ديالو واعرة. Et en plus, فيه لي كولور، مي انا عندي غير هاد لو روج، من بعد غادي نشوف لي زوط كولور. دونك منين دابا ساليت بحال اللي كتشوفوا ماكياج سامبل ما معيقش، بون بور لو سوار سافا. اي دونك فوالا لو لوك توتال. غادي ديما فيه طبيعه، خصني ندير ضروري هكا كيعجبني استومبي شي مرات بيدي. دونك فوالا غادي نوريكم لو ماكياج دو بلو بري بلا فلتر بلا والو. فوالا وهاد لو بتي بوطون اللي ما بغاش يجي سبحان الله. دونك فوالا هذا لو لوك فينال. خليو لي هنايا ان كومونتير لي فيديو اللي بغيتو مثلا ندير لكم، وخليو لي اوسي سي فو فولي دونك شنو نوع ديال الفيديو اللي بغيتو نبدا ندير لكم في رمضان. سينو نورمالمون اوجوردي كان خصني ندير لكم فيديو بلوتو ديال تراي اون هول دونك بوغ الحوايج اللي وصلوني دونك الكسوا، مي جو مو سوي دي ما يمكنش ندير الكسوا وانا ما ماكيه ما والو. دونك دوكو درت الاول الماكياج بحال اللي كتشوفوا هنايا. Voilà, même en gros nez, on voit pas qu'il est gros, hein. On dirait pas. Hein. Donc voilà, voilà ce que ça donne. Et le highlight vraiment, qui حمقني واعر Revolution, ça coûte pas cher et il est vraiment top. Donc voilà. Ou autre chose, il ما كتابعونيش في Instagram. Il y a une visite. Oh oui. Je vois des terrasses ici. Là-bas. Bon, سي الا ما كتابعونيش مازال في انستغرام نيزيتي با، غادي ندير لكم هنايا مون كونت انستغرام، تابعوني تما. كندير لا نوريتور، كندير لي زيفينمون ملي في كنمشي، كندير شي مرات لي فوتو ديال مي زانفون، كندير اوسي باغ اكزومبل لي كود برومو اي دي كونكور. دونك نيزيتي با، و سورتو قولوا لي سي هاد الماكياج عجبكم او لا. دونك فوالا، bonne soirée et à très bientôt. Bisous.